طيب يا شباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بدنا نكمل مشوارنا في شرح مثالين على المومنتس اللي احنا تركنا عند هذه النقطة. المثال الأول هو مثال بسيط الحقيقة، ولأنه بسيط بحاجة إنه نعمله يعني بالطريقة الكلاسيكية، لأنه هو في عندنا قوة، في عندنا ذراع مثبت عند نقطة O، وهذا الذراع معرض لقوة عمودية عند النقطة A، مقدارها 100 باوند. المسافة بين O و A is equal 24، والزاوية اللي بيعملها الذراع مع الأفقي يساوي 60. الآن شو اللي بدنا إياه؟ بدنا نجد المومنت about O، المومنت طبعا للقوة هذه اللي عند A. بدنا بعدين the horizontal force at A which creates the same moment. يعني نتصور إن شلنا هذا ال 100 pound vertical force وحطينا قوة أفقية. قديش قيمتها مشان تعمل نفس المومنت اللي عملتها هذه القوة. وال third part the smallest force at A which produces the same moment. الآن ما بدناش الاتجاهات تكون محددة، بس بدنا يكون قيمة القوة أقل شيء، بحيث إن عند A طبعا، بحيث إنها تعطيني نفس المومنت اللي حسبناه في عند A وعند B. والنقطة الرابعة the location of 240 pounds vertical force to produce the same moment. يعني تصور إنه هذا القوة غيرناها وغيرنا مكانها، صارت 240 باوند ونقلناها من A لعند نقطة أخرى. قديش راح تكون مسافتها بعدها عن O مشان تعطيني نفس المومنت اللي سبق عملناه. بعدين في الأخير بقول لي whether any of the forces from B, C and D is equivalent to the original force. بدنا نقارن القوى كلها ونشوف إذا في كان عندنا equivalence. هذا هو الحقيقة السؤال، وخلينا نشوف كيف بدنا نعمله بالطريقة الكلاسيكية زي ما قلنا. احنا قبل كنا انه المومنت يساوي الكروس برودكت R مع F، لكن خلينا ناخذها بالطريقة هسه يعني بالطريقة العادية، وبعدين نطلب منكم تعملوها انتم على طريقة كروس برودكت. طيب السؤال اللي بدينا فيه او اول سؤال بيقول لي قديش المومنت الناتج عن وجود هذه ال 100 باوند vertical force عند A. طبعا المومنت بده يكون حول نقطة الارتكاز أو نقطة الدوران، محور الدوران راح يكون عمودي خلال O، يعني عمودي على الصفحة أو عمودي على الشاشة. فالمومنت عادة احنا بنعرفه is equal القوة مضروبة في المسافة العمودية بين خط عمل القوة بين نقطة الدوران. يعني هذا خط عمل القوة لو مديناه لأسفل وشفنا المسافة العمودية بين نقطة محور الدوران لعند F، هذه الدي هي المسافة اللي بدنا نضربها في القوة مشان تعطيني المومنت، وأن المومنت بده يكون مع عقارب الساعة. طيب هسه بدنا نشوف الدي. طب الدي قديش قيمتها؟ الدي بما إنه هي الزاوية معروفة معنا 60، فالدي من هون لهون يساوي 24 times cosine of 60 اللي هي 12 inches. طيب معنى ذلك إنه المومنت حول O اللي هي MO is equal to 100 قيمة القوة مضروبة في 12 is equal 1200 pounds inch. طبعا حطينا السالب احنا هون لأنه احنا في السابق اتفقنا إنه مع عقارب الساعة بيكون سالب وضد عقارب الساعة بيكون موجب، فاحنا مع اللي كنا في السابق عملناه يا بنحطها MO is equal سالب 1200 pounds inch، أو بنحط القيمة وبنحط السهم أو الكيرف هذا مع السهم عشان يفرجيني الاتجاه. فهذا أول جزء، أرجو أن يكون مفهوم. طيب خلينا نروح على نشوف النقطة. طيب خلينا نروح على النقطة البي أو السكشن بي.
شو بقول لي السكشن بي؟ بقول لي شو هي الهوريزونتال فورس at A that produces same moment. يعني بدنا نحط بدل القوة العمودية بنحط قوة أفقية بهذا الشكل. قديش قيمة هذه القوة الأفقية مشان تعطيني نفس المومنت حول النقطة O؟ طيب زي ما بالسابق قلنا إنه المومنت يساوي القوة مضروبة في المسافة العمودية بين خط عمل القوة وبين النقطة. فلو مدينا الأف هذه خط عملها ونشوف المسافة العمودية بين هذه النقطة وبين هذا خط عمل، هذه المسافة هي الحقيقة D which is equal to 24 times sin of 60. ف 24 sin of 60 اللي بيعطيني 20.8 هي اللي بدي أضربها في الأف، يعني هاي المسافة العمودية أضربها في أف مشان يعطيني المومنت السابق اللي هي 1200. فالمومنت 1200 يساوي الأف قيمة اللي احنا مجهولة وبدنا نشوف نجدها مضروبة في الذراع تبعها اللي هي المسافة العمودية بين خط عملها ونقطة محور الدوران اللي هي 20.8. من هذه المعادلة بسيطة يعني F is equal to 1200 على 20.8 فبيطلع عندي F is equal 57.7 pound. فهذه القوة الأفقية اللي احنا بنحتاجها مشان تعمل نفس المومنت. طيب القسم الثالث طبعا هو بيقول لي هون why must the direction of the force be to the right؟ لأنه احنا بدنا نعمل المومنت يساوي مش بس قيمة واتجاه. القيمة 1200 والاتجاه لازم يكون مع عقارب الساعة، فإذا كانت الأف لليمين تعمل لي مومنت حول النقطة هو مع عقارب الساعة، وإلا بصير عكس عقارب الساعة. طيب الآن السكشن الثالث بقول لي what is the smallest force at A which produces the same moment؟ طيب احنا بدنا أقل قيمة عند A بغض النظر عن الاتجاه، بدنا أقل قيمة عند A مشان تعطيني نفس المومنت اللي هو 1200. فلو فكرنا في المومنت يساوي القوة ضرب المسافة العمودية. فلو أخذنا المسافة العمودية كل ما كانت المسافة العمودية أكبر كل ما كانت القوة أقل، لأنه بده يعطيني نفس الناتج. فالحالة الوحيدة اللي بيعطيني أكبر مسافة بين خط عمل القوة وبين النقطة O هي إنه تكون القوة عمودية على الذراع. إذا كانت قوة عمودية على الذراع الدي بتساوي 24. The whole of this arm will be used. ما هي ساين ولا كوساين، تكون ال 24 all of 24. فبصير عندنا الاف مضروب ب 24 وهذا اللي بدنا نعمله. طبعا الام او احنا كنا 1200 من الحسابات السابقه is equal F times 24. في هذه الحاله F is equal 50 pounds اللي هي عموديه على الذراع بهذا الشكل، يعني هذه القوه. طيب خلينا نروح على القسم الرابع. القسم الرابع بيقول لي إذا أنا القوة العمودية هذه اللي كانت هنا 100 غيرتها ل 2400 وخليتها عمودية ونزلتها من A ل B مثلا، قديش المسافة بين OA لازم تكون مشان تعطيني هذه ال 2240 تعطيني نفس المومنت اللي ال 100 باوند عملته لما كانت عند A، يعني بدنا المومنت يكون 1200. طيب هو هنا المسافة هذه المسافة لخط عمل هذه خلينا نقول عنها دي اللي 240 مضروبة في دي is equal 1200. طبعا هذه الدي أقل من الدي اللي سبق عملناها، فهذه الدي من الآن is equals to 1200 على 24 240 is equal 5 inches. هذه الدي 5 inches الحقيقة تساوي إيه؟ اللي تساوي ال OB مضروب في الكوساين لهذه الزاوية. ال OB كوساين ثيتا أو كوساين 60 is equal D اللي هي 5 inches. طيب معنى ذلك ال OB is equal 5 divided by cosine 60 فبيعطيني 10 inches. هذا الجزء الرابع. الجزء الخامس بقول لي أي من هذه القوى اللي عملناها مكافئ للقوة الأولى. طبعا المكافئ معناته انتبه لهذه النقطة، المكافئ معناه إنه بيعمل نفس الأثر، يعني المومنت بيكون نفس المومنت
وبتكون القوة اتجاهها مساوي لهذيك الاتجاه القوة الأصلية، وبتكون قيمتها متساوية كمان، يعني قيمتها مساوية. يمكن نقطة عملها بتكون تختلف، بس القيمة لازم تكون متساوية والاتجاه لازم يكون متساوي. فلاحظ أنت إنه كل هذه القوى ولا واحدة منهم مكافئة ل 100 pound. فnone of them will satisfy the condition. طيب هذا جواب section E. خلينا نأخذ الآن سؤال آخر، وهذا السؤال بدنا نستخدم فيه الفيكتور cross product، يعني بنستخدم فيه اللي شرحناه في المحاضرة السابقة. طيب شو هو هذا السؤال؟ بنقول the rectangular plate is supported by brackets at A and B. فعندنا زي الرف، فثبتنا عند النقطة A النقطة B زي ما شايفين، and by a wire CD. حطينا كمان كيبل من C لعند D، اللي D طبعا بتكون عمودية فوق B، يعني immediately above B is D على نفس الخط الvertical. فبقول knowing that the tension in the wire is 200 Newton, determine the moment about A of the force exerted by the wire at C. بدنا نشوف المومنت لهذا التنشن عند هذه النقطة، عند النقطة A. طبعا التنشن انتبه، التنشن عند C بيكون من C ل D، يعني باتجاه D. فاتجاهه يعني بدي احط سهم بهذا الاتجاه الأعلى CD، يعني باتجاه CD. فهذا مهم الاتجاه، لأني بدي أكتب أنا ساعة التنشن in terms of I, J and K، وبدي بظل R in terms of I, J and K. وين هي ال R؟ دائما مشان تجد ال R بتروح للنقطة اللي بدك تعمل المومنت عندها، وتصور يعني انك انت بتتحرك باتجاه القوة او باتجاه انبعاث القوة عند C. يعني انا بدي انتقل من A ل C، وهذه هي ال R، RAC أو RC relative to A. هلا لما بدي أكتب ال R بدي أتصور إني أنا بدي أمشي باتجاه ال X وال Y وال Z axis مشان أتحرك من A ل C وأسجل الحركات وأسجل الستبس. فهذا بيعطيني immediately مباشرة، يعني بيعطيني ال R. وطبعا إذا وجدت ال R بدي أجد ال F كمان نفس الطريقة. بعدها نعمل cross product، لأنه المومنت about A is cross product RAC cross product التنشن من C ل D. فخلينا نشوف شو نعمل الآن. لاحظ ال RC relative to A اللي هي RC minus RA، يعني بنتحرك من A ل C زي ما كنا في السابق. خلينا نشوف، احنا اول شيء بدنا نتحرك باتجاه الاكس اكسس، لانه هذه الاكس اكسس هي ضغط هذه الاكس، بس الاكس هون يعني انا بدي اتحرك من هون باتجاه الاكس اكسس موجب مسافه قيمتها 0.3 باتجاه الاي. فهذه 0.3 باتجاه الاي، طبعا انا مقابل الاي على الجهه الثانيه، هسه بدي اروح على سي، فبدي اتحرك من هذه النقطه لهذه النقطه، هذه المسافه. هذه المسافة باتجاه الزد قيمتها تساوي 0.08، يعني صارت عندي ال RAC أو RC relative to A, whichever you choose is okay, is equal 0.3I plus 0.08K. ضروري إنك تحاول تعمل هذه الحالة على أساس إنك يعني ما هي صعبة أبدا، بس إذا عملتها مرة بإذن الله ما راح تعمل مشكلة معك أبدا. طيب خلينا نشوف هسه هذا ال RCA، هذا الجزء الأول، لأن أنا مشان أجد المومنت بدي الراديوس كروس برودكت F، فالراديوس هيو in terms of I, J and K. طب بدي أشوف ال F كمان. هذه ال F كفيكتور بدها تكون 200 مضروبة في اللندا أو اتجاه القوة. طيب خلينا نشوف ال F is equal F times lambda is equal 200. طبعا اللندا بتساوي
الراديوس من سي لدي كفكتور مضروبة على طول الفكتور هذا أو طول الراديوس سي دي، فصارت اللندا تساوي ار سي دي كفكتور، لاحظ محطوط إشارة فوقي كفكتور، على ار سي ريلاتيف تو دي. على فكرة هاي دي ريلاتيف تو سي، هنا في خطأ. ار دي ريلاتيف تو سي لأن احنا رايحين على دي من سي، فهي ار دي ريلاتيف تو سي، أو بتحطها يعني ما تغلبش حالك ريلاتيف ومش عارف ايش، بس حط السفكس هذه من النقطة اللي أنت عندها للنقطة اللي رايح عليها. يعني خلينا نقول عنها ار سي دي، خلص ار سي دي، شيل الشحطة هذه بصير ار سي دي على ار سي دي اللي هي طول الكيبل هذا. طيب قديش هذا كفكتور؟ يعني لو بدي انتقل من سي لدي بدي اتحرك باتجاه الاكس والواي والزد اكسس حتى اوصل الى دي. فخلينا انا اتحرك من سي واتحرك باتجاه هذا الاتجاه افقي، باتجاه ماينس الاكس، لانه الاكس هنا احنا ضايع الاكس هون، المفروض يكون في عندنا اكس. بس انا بروح باتجاه من سي لعند النقطه المقابله على الجهه الثانيه، بدها تكون هذه المسافه 0.3 بس بتكون سالب 0.3 اي. طيب اللي هي سالب 0.3 اي. طيب انا الان عند هذه النقطه بدي اروح، ريمبر احنا بدنا نروح على دي، فبدي امشي من هذه النقطه على طول الادج هذا حتى اصل لعند نقطه بي اللي هي تحت الدي، مباشره تحت الدي. فهذه المسافه اللي بتتحرك هاي يساوي 0.08 زائد 0.24 اللي هي 0.32. بس لاحظ عم نتحرك باتجاه معاكس للموجب، لانه الموجب هو من او لزد، يعني هذا اتجاه الموجب. دائما وين الحرف موجود بيعطيك الموجب، بس انا رايح بعكس الاتجاه، يعني صارت ماينس 0.32 باتجاه الكي اللي هذه اخر وحده. هسه انا عند بي بدي اطلع على دي، بدي اتحرك باتجاه موجب جي، هذه المسافه اللي هي بي دي اللي قيمتها تساوي 0.24 باتجاه موجب جي، فهذا هو الراديوس الار سي دي. طيب قيمه الطول تبعه بدنا ناخذ الجذر التربيعي ل 0.3 سكوير plus 0.24 squared plus 0.32 squared بيعطيني الجذر التربيعي هذا، بيعطيني قيمة الR اللي هي 0.5. الآن لاحظ كيف صارت عندنا ال 200 كسكيلر كوانتيتي بدنا نضربها في هذا الفيكتور. طبعا ال 0.3 على 0.5 بيعطيني دايركشن كوساين باتجاه الاي، 0.24 على 0.5 بيعطيني دايركشن كوساين يعني كوساين ثيتا واي، او دايركشن كوساين باتجاه الواي. ونفس الشيء 0.32 او ماينس 0.32 على 0.5 بيعطيني دايركشن كوساين للكي. بنضربها بعدها في 200 فبيطلع عندي قديش القيم لهذه القوه. فالقوه صارت، لاحظ القوه صارت كفاكتور الاف. هسه احنا ما عملناش المومنت، فالاف is equals to minus 120 نيوتن باتجاه الاي، 96 باتجاه الجي، minus 128 نيوتن باتجاه الكي. هذه الاف. طيب عندنا الار وعندنا الاف، والار كروس برودكت اف هي اللي بتعطيني ار كروس برودكت اف. هذا كيف بدك تعملها؟ يا بتعملها عن طريق الديترميننت او بتضرب كل قيمه في ار في الاقواس هذول، ايهما انت بتختار. بس لابد انك تعمل براكتس، مش كافي ان نقول والله انا فاهمها، انا فاهمها خلص. لا، انا اعتقد انه كثير مفيد انك انت تعمل الحل هذا حتى يعني تألف عمليه الحل بطريقه صح. فنجد الديترميننت لهذا، واعتقد انه الكل بيعرف كيف يعمل ديترميننت. اذا ما بتعرفوه انا مستعد يعني اقعد معكم اعرفكم. طيب معنى ذلك من هذا بيطلع عندي الام للقوة شد حول النقطة A
ثلاث components فيه له minus 7.68 باتجاه الاي، 28.8 باتجاه الجي، 28.8 باتجاه الكي. يعني صار عندي mx my mz باتجاهات. طبعا كل هذا فيكتور. لاحظ ان المومنت هو فيكتور زي القوه الفيكتور. طيب هذا بالنسبه لنا للمومنت. طبعا المهم الان في عندنا السكيل برودكت اوف 2، بس خلينا نترك هذه للمحاضره التاليه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.